Salut salut, j'espère que vous allez bien. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ان شاء الله تكونوا كل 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 في صحة جيدة. حبوباتي وحبيباتي، مرحبا بكم في قناتي المتواضعة توتا فلوج. شوفوا البنات، انا اليوم رحت عند بنت خالتي في درع الريش، عندي ما رحت لهاش. العبد لازم يروح يحوس يبدل الجو شوية، عندي ياسر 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 ما بدلت الجو. راكم تعرفوا مع les contrôles وكلش، الحمد لله يا ربي. عدات سلامات les contrôles وكلش. رحت تلاقينا انا وبنت خالتي وخالتي عندها. شوفوا هنا البنات، درنا مارينينا هذا دجاج كيما نقولوا صدر تاع دجاج، وقصيناه كيما نقولوا شرائح شرائح، ودرنا مع هذاك مثل مش على صوتي نحكي بالعقيله، parce que البنات اني شغل على الصباح قاعدة نسجل هذا الفيديو اللي صورته البارح. donc كيما قاعدين تشوفوا حطينا هذاك الفرماج. شوفوا البنات، الفرماج هذا تاع الصومام، تحبوا تبدلوه بامير ولا تحبوا ديروه ب la crème fraîche ولا la yaourt nature. ودرنا معاه les épices، حطتهم بنت خالتي، ملح وفلفل كحل وكركم والتوابل هكا المهم الخاصة بالدجاج. Après قشرنا البطاطا وباه نديرو فريت مع هذاك، parce que راح نديرو chicken crispy. كي نشوفو هنا حطينا الحليب وحطينا معاه عظمه، après درنا له الملح والفلفل الاكحل وشوية تاع توابل حتى هو باه تتنكه، باه كي نحطو فيه الدجاج ما تروحش هذاك ال goût تاع les épices اللي كان mariné فيهم. كما تشوفوا ونسيت نقول لكم حطينا حتى الخل فيه هذا الواحد الدجاج mariné. اذا ما عندكمش ديروا معاه القارص. L'essentiel جابني خلاه البنات، تشوفوا جا crispy خلا خلا خلا. تبعوا برك les étapes اللي درناهم. Après حكمنا شوية تاع فرينه وسيت ديري لهم les épices باه وين تروحي يبقى متبل هذاك الدجاج. كما تشوفوا البنات حطينا فيه الملح والفلفل الكحل وتوابل هكا تاع الدجاج وشوية تاع كركم. كما تشوفوا خلطناها هذيك الفارينه، و بعديك après نديرو غير التغميس بركة، juste ان نحطو في الحليب والعظام هذاك الدجاج. Après نحطوه في la farine، ولا اذا عندكم البنات اذا عندكم aussi la chapelure، aussi la chapelure aussi تقلبو crispy اخلا. يعني شغل اذا عندكم الزايد ديروا في داك الحليب، après في الفرينة، après ترجعوا في الحليب، après ديروا في la chapelure. كيما قاعدين نشوفوا البنات حنا قاعدين نغمسوا باه نتحصلوا على هذيك الفتيفتات هذيك، باه هذيك اللي تجي crispy. فهمتوا كيف ما؟ Donc ها هي حطيناهم في المقله، كنعطي لكم les étapes. هنا خلطناهم كيما تشوفوا، après حطيناهم في هذه la farine، après حطيناهم في المقله في الزيت. والبنات الزيت لازم يكون à petit feu، ما تكونوش مقويين باه يطيب هذاك الدجاج من الداخل، parce que كنت قوي يطيب من برا وما يطيبش من الداخل. Donc خليوها à petit feu، à petit feu. كيما تشوفوا البنات هنا هكا وبدا يخرج في البنه تاعو هذاك الزيت كيما تشوفوا. شوفوا كيف ما après هنا بعد ما طاب، شوفوا كيف ما تحمر البنات، لازم يكون يتحمر لكم très bien باه يكون crispy. وخاطر جاي ندير لكم وصفه تاع chicken spicy crispy، راح يكون يهبل يهبل يهبل، حارة هكاك وانت تاكلي فيه هو crispy. قلينا هذيك البطاطا كما تشوفوا هنا، كعبه تاع شو اسمها، والله نسيت اسمه، قرنون، قسمناها على ربعة وحطينا la mayonnaise كما تشوفوا الهريسه، الكاتشوب نقصتها غير الكاتشوب تجي بنة على بنة. كما تشوفوا هنا البنات انا نعطيلكم في الدجاج كيف ما جا من الداخل، كيف ما la couleur تاعو، كيف جا crispy. Après بعد ما تعشينا وكملنا رحنا غسلنا ونظمنا رواحنا وحكمنا بلايصنا وقعدنا نتفرجوا في العرس تاع بنت خالتي. هادو كلهم حطيتهم des stories البنات. كما تشوفوا هنا بنت خالتي قاعدة تحني، قاعدين نتفرجوا parce que انا ال flash disque تاع عرسها ما شفتوش. اني جيت اليوم ونجيت شفت الالبوم ولا الواحد. كيما تشوفوا هنا حنات بنت خالتي على مقياس. المهم عاد عرسي هبل وجات بوبيه ما شاء الله. déjà اللي يحب يتفرج العرس تاعها اني درتو déjà، اهبطوا لتحت بركة قبل ال voyage تاعي تاع ليبيا دوك تلقاوه العرس وروحوا تفرجوه، او جاب بالنسبة تاع مشاهده ملاحة خلاه تاعنا، روحوا غير تفرجوه. كيما تشوفوا البنات هنا هذيك اللبسه ال bleu بنت خالتي راحت للمريكان. حبيت نقول لك السومه السومه توحشتك خلاص. البارح اصلا بتنا نضحكوا انا وياها في la cam ونرقص، عقبناها الحق تهبل، وتوحشناك توحشناك توحشناك خلاص. شوفوا هنا البنات قاعدة تنعط في المقياس. شوفوا البنات والله اني رجعت لكم بعد ما تكسر لي التليفون. حاولوا انكم ديروا لي j'aime les commentaires، وحاولوا انكم تدعموني وتبارطاجيو les vidéos اللي قاعدة ندير فيهم لصحاباتكم باه تكبر القناة تاعنا وتكبر العائلة تاعنا. انا رجعت لكم ان شاء الله بقوة ان شاء الله. اسد اللهم لا حسد. ربي عنا نضحك بركة. المهم شوفوا هنا البنات قاعدة تدير فيها، دير لها un petit tour هكا في la salle باه الناس يشوفوا بنت خالتي كيفاه جات زينونه زينونه. après ما عندنا كملنا تفرجنا حكمنا بلايصنا، انا وخالتي وبنت خالتي، وبقينا نكونيكتيو. كما تشوفوا حبيت نعطي لكم الاجواء كيفاه تهبل. شو هذاك الضواء والبنات، واحد هكا الروبوت كنعطيه لكم في الفيديو جاي يدير لكم هكا الاجواء يهبل يسخف. ايوا دخلت نحط لكم شوية نار هكا motivation وتكون عندكم énergie positive ان شاء الله يا ربي. المهم شوفوا البنات مادام وصلتوا هنا ما تنساوش انكم ما تابونيونيش وتدعموني، parce que راني رجعت لكم بعد غياب 3 شهور، 3 mois، oui 3 mois. هو البنات هذا الروبو صغيرون، هذا هو اللي خرج هذيك الضواء اللي كنتو تشوفوا فيها في la vidéo. هذا يتركب عنده واحد الكابل يتركب فيه هذا USB يكون، وتركبوه في la prise، ومن بعديك طفيو ضواء ويديركم واحد الجو يقتل يقتل يقتل. donc يدور على جميع الاتجاهات، عنده راسه هكا يدور. دوكا نجربه لكم وتشوفوه très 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 bien في الفيديو الجاي. وتانا البنات كنعطيكم le prix ومنين شراوه. donc والله عبك واحد الفكرة تهبل.